السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم من جديد في قناة بيانفوني مات كوليج دروس وتمارين. الحصة اللي دازت شفنا درس ديال مبرهنات فيثاغورس. كتذكير مبرهنات فيثاغورس قلنا فيه جوج محاور: مبرهنات فيثاغورس المباشرة اللي كنحتاجوها في قياس الأطوال، وكاينة مبرهنات فيثاغورس العكسية كنبرهنو بها على التعامد ولا على شي مثلث قائم الزاوية. في هذه الحصة إن شاء الله غادي نشوفوا بعض التمارين في هذه المبرهنة. التمرين الأول: لدينا EFG مثلث قائم الزاوية في F، بحيث EG تساوي 1.5 و FG تساوي 0.8. السؤال هو احسب EF. احسب EF، هذا هو السؤال ديالنا. نديرو واحد التمثيل هاد المثلث EFG. قلنا EG 1.5 و FG 0.8. المطلوب مني نحسب EF، وهنا قائم الزاوية في F. إذا كنلاحظوا بأن الوسط ديال المثلث هو EG، لأنه هو أطول الأضلاع ديال المثلث وهو المقابل ديال الزاوية القائمة. لدينا المثلث EFG قلنا قائم الزاوية في F. إذا بتطبيق مبرهنات فيثاغورس المباشرة، بتطبيق مبرهنات فيثاغورس المباشرة لدينا العلاقة ديالنا هي أج مربع تساوي EF مربع زائد FG مربع. حنا عندنا الغرض ب EF هادي اللي خصنا نحسبو. إذا EF مربع تساوي EG مربع ناقص، لأن هذه ترجع للمتساوية الأخرى كتغير الإشارة، FG مربع. عندي EG هي 1.5 ولكن مربع ناقص، و FG كذلك هي 0.8 مربع تساوي 1.5 مربع هي 2.25 و 0.8 مربع هي 0.64 تساوي 1.61. هنا مازال كنحسب EF مربع، أنا المطلوب مني هو EF فقط. إذا EF تساوي جذر 1.61 تساوي تقريبا 1.26. إذا كانت هذه هي EF تساوي 1.26. دابا غندوزو للتمرين الثاني. التمرين الثاني عندي واحد الشكل هنا
A C E. كتلاحظوا معايا بان A C E مثلث قائم الزاويه في C، وعندي B تنتمي للقطعه A C. اذا عندي مثلث اخر هو B C E كذلك قائم الزاويه في C، وعندي EC 6.4 وعندي BC 4.8 وعندي كذلك AE 27.2. المطلوب مني في هذا التمرين هو حساب AC. AC هي هذه، حساب AC. هذا هو السؤال الأول. AC عندي في المثلث القائم الزاوية ACE. لدينا ACE مثلث قائم الزاوية في C. بتطبيق مبرهنات فيثاغورس المباشرة، بتطبيق مبرهنات فيثاغورس المباشرة لدينا، كنلاحظوا بأن أطول أضلاع المثلث هو AE، وكذلك AE هو الضلع المقابل للزاوية القائمة. لدينا AE مربع تساوي AC مربع زائد CE مربع. المطلوب مني أنا هو حساب AC. إذا AC مربع تساوي AE مربع، CE مربع ترجع لنا تولي ناقص CE مربع تساوي AE عندي 27.2 مربع ناقص CE 6.4 كل أس 2. 27.2 مربع هي 739.84 ناقص 6.4 مربع هي 40.96 تساوي 698.88. هنا باقي عندي AC مربع، ولكن أنا المطلوب مني هو AC. إذا AC تساوي جذر 698.88. هي AC تساوي 26.43. كان هذا السؤال الأول في هذا التمرين. غندوزو للسؤال الثاني. السؤال الثاني هو حساب BE. BE هو وتر المثلث ديال BCE. إذا لدينا BCE مثلث قائم الزاوية في C. إذا مادام المثلث قائم الزاوية في C غادي نطبقو مبرهنات فيثاغورس المباشرة بتطبيق مبرهنات فيثاغورس المباشرة. لدينا BE مربع تساوي BC مربع زائد CE مربع. عندي BC مربع هي 4.8 مربع،
وعندي سي او هي 6.4 مربع. 4.8 مربع هي 23.04 زائد 6.4 مربع هي 40.96. المجموع ديال هادو بجوج هو 64. كيف ديما باقي في بي او مربع، حنا المطلوب لنا هو بي او. اذا بي او تساوي جذر 64 تساوي جذر 8 مربع تساوي 8. كان هذا هو السؤال الثاني في التمرين الثاني. هاد جوج تمارين الأولى كيتعلقوا بمبرهنات فيثاغورس المباشرة. دابا غندوزو المحور الثاني من الدرس، مبرهنات فيثاغورس العكسية. التمرين الثالث كيقول بين أن المثلث ABC ABC قائم الزاوية إذا علمت أن AB تساوي 7 و BC تساوي جذر 98 و AC تساوي 7 كذلك. يعني أول حاجة خصني نلاحظ أطول ضلع كاين في هذا المثلث هذا. يعني أطول ضلع هو BC تساوي جذر 98 وجذر 98 هي 9.89 أكبر من 7. إذا هذا هو الوتر. نلاحظ أن أطول أضلاع المثلث هو BC. إذا الضلع BC الضلع هو وتر المثلث. يعني هو غادي نحسبو المربع ديالو بوحدو وغادي نحسبو مجموع المربعين ديال AB و AC. BC مربع تساوي جذر 98 مربع تساوي 98. وغادي نحسب B مربع هي 7 مربع هي 49 وكذلك C مربع هي 7 مربع هي 49. إذن AB مربع زائد AC مربع تساوي 49 زائد 49 هي 98. إذا كنلاحظوا بأن BC مربع يساوي AB مربع زائد AC مربع. وحسب مبرهنات فيثاغورس العكسية فإن المثلث ABC قائم الزاوية في هنا باش عرفنا بأن راه قائم الزاوية في ماشي في B وماشي في C بدون شكل. أما لو كان الشكل غادي تكون الأمور متضحة، لأن الوتر هو BC والوتر كيكون هو مقابل ديال الزاوية القائمة. إذا النقطة الوحيدة اللي بقات لنا من غير الوتر هي النقطة دابا غادي ندوزو للتمرين الرابع.
التمرين الرابع والأخير. عندي واحد الشكل A B C D مربع بحيث AB تساوي 12 سنتيم. وإلا قلنا AB تساوي 12 يعني راه AD تساوي 12 و BC تساوي 12 و DC تساوي 12 لأنه مربع. وعندي E منتصف القطعة AB. إذن AE تساوي 6 سنتيم و EB تساوي 6 سنتيم. وعندي كذلك F نقطة من الضلع BC بحيث BF تساوي 3 سنتيم. إذا إلا كانت BF تساوي 3 سنتيم ف FC تساوي 9 سنتيم لأن 12 ناقص 3 تساوي 9 سنتيم. السؤال ديالي هو نبين أن المثلث DEF قائم الزاوية. ملي كتشوف بحال هاد السؤال كتفكر في مبرهنات فيثاغورس العكسية. هنا كاين بزاف ديال المراحل، يعني خصني نحسب دي او بوحدو ونحسب او اف بوحدو ونحسب دي اف بوحدها، ومن بعد ما نحسبهم كاملين خص دي اف مربع يساوي دي او مربع زائد او اف مربع. وإلا كانت هذه المتساوية صحيحة ديك الساعة راه عندنا المثلث دي او اف قائم الزاوية في او. إذا نبداو على بركة الله. قلنا هنا كاينه 3 سنتيم وكتبقى لي هنا 9 سنتيم بحيث خص المجموع من هنا حتى لهنا 12 سنتيم. المرحلة الأولى هي نحسب دي او، نحسبو هادي، والمثلث انا رسمتو لونتو بالخضر. المثلث المطلوب منا نبرهنو عليه هو دي او اف. انا درت واحد اللون بالخضر. نحسب دي او. نحسب دي او. لدينا A E D. ما نساوش بان هنا راه جميع الزوايا قائمة لانه مربع. لدينا A E D مثلث قائم الزاوية في A. إذا هنا غادي نطبقو مبرهنات فيثاغورس المباشرة بتطبيق مبرهنات فيثاغورس المباشرة. لدينا كنلاحظوا بأن هذا هو الوتر المثلث. لدينا دي او مربع تساوي دي ا مربع زائد ا او مربع تساوي دي ا عندي هنا ديجا 12 لانها تساوي ا بي، و ا بي عندي 12. اذا هي 12 مربع زائد ا او 6 لان او منتصف ا بي تساوي 144 زائد 36 هي 180. من الأحسن نخليوها دي او مربع لأنه واخا نرجعوها دي او في العلاقة ديالنا غادي نردوها دي او مربع يعني بلا ما نبسطوها تبقى دي او مربع أحسن. دابا حسبنا الضلع الأول. دابا غادي نحسبو او اف.
اف عندي في المثلث بي او اف، و بي او اف مثلث قائم الزاوية في بي. لدينا بي او اف قائم بتطبيق مبرهنات فيثاغورس المباشرة لدينا اف مربع هو الوتر تساوي اف بي مربع اف مربع تساوي او بي مربع زائد بي اف مربع. او بي قلنا هي 6 لان او منتصف القطعة ا بي، و ا بي تساوي 12، النصف ديالها هو 6 سنتيم. بي اف 3 سنتيم تساوي 6 مربع هي 36 زائد 3 مربع هي 9. 36 زائد 9 هي 45. قلنا من الأحسن نخليوها مربع. دابا حسبنا او دي وحسبنا او اف، نبقى نحسبو دي اف. نحسب دي اف، الضلع الثالث ديال المثلث. دي اف كيتواجد في المثلث سي دي اف، و سي دي اف قائم الزاوية في سي. لدينا سي دي اف مثلث قائم الزاوية في سي بتطبيق مبرهنات فيثاغورس المباشرة. لدينا دي اف مربع اللي هو الوتر ديال المثلث يساوي دي سي مربع زائد سي اف مربع. دي سي مربع راه تساوي ا بي يعني 12 مربع زائد سي اف مربع. قلنا سي اف هي سي بي ناقص اف بي. سي بي عندي هي 12 و اف بي هي 3، يعني 12 ناقص 3 هي 9. تساوي 144 زائد 81 تساوي 225. 225. إذا هنا أنا حسبت هاد الضلع اللي كان ناقصني. نكتبو قدامنا النتائج اللي خرجوا لينا. قلنا دي او دي دي او تساوي 180 دي او مربع. وعندي كذلك او اف مربع تساوي 45.
وعندي دي اف مربع تساوي 225. إذا كنلاحظوا بأن أول حاجة أطول أضلاع المثلث هو دي اف، وبما أنه أطول الأضلاع غادي يكون هذا هو وتر المثلث. إذا ملي كيكون هذا هو وتر المثلث كنجمعوا مربع الضلعين اللي مازالين، نجمعوا هادو شحال يعطيونا دي او مربع زائد او اف مربع تساوي 180 زائد 45. 180 زائد 45 هي 225. إذا هذا المربع ديال هاد الضلع هذا يساوي مجموع مربعي الضلعين الآخرين. إذا دي اف مربع يساوي دي او مربع زائد او اف مربع. وحسب مبرهنات فيثاغورس العكسية، إذا حسب مبرهنات فيثاغورس العكسية فإن المثلث دي او اف قائم الزاوية في او. إذا كان هذا هو السؤال الأخير في هذه 4 ديال التمارين. نتمنى تكونوا فهمتوا الدرس باش التمارين يجيوكم ساهلين، وكنتمنى من التلاميذ والتلميذات اللي كيدخلوا القناة ومازال ما داروش الاشتراك يضغطوا على زر الاشتراك، يفعلوا الجرس باش ديما يتوصلوا بالجديد. واهم حاجه ما تنساوش تبارطاجيو القناة مع الاصدقاء ديالكم باش كل شيء يستفيد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.